دا ټول په زغره زغره نه زغره کانټه زغره دا توخ کوي دا توکی د چینی پیدا کوي چې تو ځکه د چینی پیدا کوي زه ته ولګي نو چې د چینه شو دا له تو د دې خبره کوي ته ګناه څه چې زه چې مړ نه ده کړه مړ چوټي دا تقریبا همشا جهنم کې چې ځان زمانه په جهنم کې ته چې د غیبت کوي دا د تو زغاده دا تو ځکه نه کول کوي دا تو ذکر کوي او ته خلکو چې پرپګاندا کوي د پرپګاندا چې کوي دا د تو دا ګناه ده دا الله تعالی فرمایي کوي چې د بوتانو د جسد له وانه زته وښته د ګرځه من الاوثان د بوتانو د ګردګر نه زته وقول الزور دروغ الزور ته دروغ یې او ته چې هغه خپل وخت ته ګناه لګي الكريم صلى الله عليه وعلى اله وسلم يواجه قوت راه يعمل حديثا وريكو عامر نمايه رضي الله عنه حديث وريكو فغايز رولو النبي كريم صلى الله عليه وسلم رولو موتم بركين كمور وين شامل دالي وشخص دي الموتة دي خدوني يراح يكتب خدوني موتة الوصل ووصل والدعوة لكن ربنا صلى الله عليه وسلم معانو ويلو غطن فيه فور ويلو كذلك دورة خدون نوع كري ندعم وقت دروب كل شيء هذا مو بلالو ملكة تزيد الكون بمير لك تنشو عملان دروب كل شوق بس عملان دروب وقو وديك البيانبار سلسل مشكلة تربيات وقو شي بچاية تربيات كري هو محكي داسي خبران ما كري چرا توصل لها خبران ما ودي دارت المشك دروب وقتا قولين تخواته ونهونو من مطرائي الكربوبية ولا بالتشتامات ولا دي الفقرات أو المولا وشادي راح كريتم شداش هذا وكتيب جواري أو ده شدنا في الموضوع كريتم واحد ما ملاك كان فتالي هو ملاك سبحان الله تقولي موجودة وتستطيع كان كذا كريتا أو داسي كوش غريب حصلوا بين موجود داسي ده كنزل مذكر ده كده شذر كده تشمل الكيوان ده يبتنى فترة تشمل هذا هي الخصوصة بجوري في موت خطيبي كده وملاك يموت كورس هذا وملاك موغوص هذا وسموت كما خطيبي وقت جزيري فبالكان يجب تدور بكتان نكي شفتوه قريبه حتى يصبر يعني تويج الإمام ترزوه يجب وردة أو خطيب نشي ولا شفتها مسلمة ولا موت الظلمة كيف كأنها يندرك وشي موت وزارة وتسليك مولا وكي كان نريد لنا تأخذ كمري كيف نشتغل مرة عشان المراتي غريبة خالص بمسيكة ديرك المعنى ليه تتكليك هناك يكبغارة تبيلو لك ويه تخلوك ليك هناك تزمعت تاج زي مسلماني زي الله ولين زي الله دوستين بالزغني دروب ياي تسرى مسلمان لي لا المسلمان يعمل لي طالع أساب نعم مسلمان ده سيكي دمرد دليل دمرد الله رب العالمين نبي ريجي شكو شازي بني جاه وكي ده بيتك ده ما كي نشتا يبتوك دروب يكي تخشى اليمين هذا بغير أخلاقيين وتوصل هذا هنا ما كان يتخلق مني شذ هنا ما كان شذ من الولد الكروكي تنزل شذ من الولد يوجد كيف تنزل الواسطي بدك تنزل الواسطي الله نبي يجي تبغى ولا احتمال كيس هبطة وكم دليل شذ من الولد ده بشطورة هذه بغيرته اتفاق ده شذين تكونوكي ملكونوكي فليلاكوكي تتكلم بهيجي بيجي تاو خبر من الموضوع ده صبرنا كده ممكن اول ده صبر بكري نو فرنجي صراحه تقطع تاتي تقطع يا كوجي تقطع ده توز زادي توز باو ده دوبي تو دروا ده تو ده لور ته خطا
صبر وش صبر كوا أيه أيه كم القياسي شديد دروغ ده سخام ما ونكي تخام ونكي تي سخام ما كوا دمك طلع الجواب ده كذي طلع الدين ده كذي زيت الدفاع هو الدفاع مكروه يجي غريبة خصوصا بالرولي أو تجز مسلماني أما ما جاء من العالمين مسلمان محتاج لها رحمة كي مسلمان رحمة قبلنا وهذا يحفظ نوم دي عن قبل رجالنا دفاع ده كان لك يا تقبل ذاك ده سنة دوش بينا نور باندي نور نامي راح مكان ولا كم التقسيم كو تيجو تيجو نحطه في مكان خرم الوضع وقت تيجو خرم بدار كبيرة توصل الوضع كبير ميراث واقعي وتجنيد ميراث متجنيد يبغى الوسط يعني لو الميراث غير سوا لو الميراث غير حقه غير توصل سيفك أكبر غير برحوانتي تيجي تلاقيها شيء تيجي وقت إذا في عندي مشكلة اشتغال مولتي تتصل بحكي كل ما يوم لام خاطك تقول مشي خاطك ضد يودك وقو أبدي جبل تو بدل وقو دمور بتشيل لك ميراث خالي تي شدا شدا بحكي ميراث ده تقسيم مثلا يوان بيتو يوان بيتو حالات أوبرة تنبض أوبرة كتب شاطر بس كذي وين وين يا موسى دقيقة أوبرة هو مستقبل بهذا الدنيا هي كتير تباع سولو توصل تباع سه ولا سويش كذا نزول نزول مثلا نزول توصل كذا ميراث كذا الأخلاق تلك حدود الله قال الأخلاق حدودي يكون سخار في جلالات حدودنا تجوز كذي ده زلمان أنا زلم ليه كذي تجلاه ولا ذكر كذا كيف بقول بشيء توصل شان دجاج كذا قلت دجاج كذا أو بيا ده ولي من النبي ده ولي في كمالا ده ثلاثة رجال وشيتا جبر مشون رجال رجال بالله شيتا شيطانات تغتكي شيتا فتوجان تغتكي شيتا غيبات تغتكي شيتا سيكوتي तो يخافي كل فتاة سبيعة كما ذلك ذلك بس هذا لا بندر بدي كان تكتشف هذه كي تمام عمر تو تغاد غلاوتي أغاب تو تبو الديوان بريء هذا نوش كما تحرمتو دنيا تحرمتك دنيا داس تحرمتك كي قتل من الدكتور يا ولد يكون شيء كذا أحفظ رم راسه مشيت كذا أحفظ رم راسه هذا شاهد تمام الدنيا الدنيا هو باري بخير تمام الباري الدنيا أثر ده لذة أثر الدنيا أنا لا يوجد لا بدون وسط بدون وسط نن نتباوع وسط ولا جميل بمزاج هذا رجي ياشتا ده بيحمتوا أشرارا وبدأ يكون مقصص بكي نن نتباوع وسط تصبح هو يحمق وسكت كان هو مرة سلاء وثلاثة الجروب سنجي قطع حوزين البيت أو داوني سنجي بلا شاي وسموتني بلا كلام مسكين داوني سموه عمر كيسو تبقوا عمر كيسو هذا وسمو لا تشتاك تنهيوات انتا سنبوتي دا تنهيبا كنتا بوتي دا كتنا كور بوتي دا كتنا دواء بوتي دي نم نتباو بس كزرم